كاين قط ونسر وشادي طالعين في نخله، شكون فيهم اللي يدي البنانه الاولى؟ قط ونسر وشادي. شادي. شكون؟ شادي. Normalement شادي. باينة بلي شادي. ها باين هو يجيب باينة كيف علاش هو تاعو الماكلة تاعو باين. يبغي البنان. ايه ايه هذا هو. كيفاش شادي؟ انا قلت لك نخله، النخلة فيها البنان. يا حياة نروح كاع من هنا. شادي كيف كيف. صبري صبري، عرفها فاق مع الاخر. هذا هو الجواب تاعك. ما تنساش يا فيان. بصح النخلة ما ينوضش فيها البنان. الله يبارك الله يبارك، راك تخمم، ها؟ عندك تركيز. نخلة. نخلة صافي ما فيهاش بنان. Oui. صحيتي. بصح النخلة ما فيهاش البنان. شاطر الله يبارك.